الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله من. إذا رأى الشخص في المنام الديك الملون يدل على تمتع صاحب الرؤيا بخلق حسن ومظهر جذاب ووسامة أمام الناس، والله أعلم. تدل رؤية الديك الملون في المنام على المال والثراء الذي يعيش فيه صاحب الرؤيا في الواقع، والله أعلم. رؤية الديك الملون في المنام علامة على اللي يشوف برضه ديك ملون علامة اللي هو بيعرف يتخذ قرارات حكيمة في الحياة، والله أعلم. إذا شاهد الرأي في منامه أن الديك ينقره في المنام علامة على الحزن الذي يصاب به صاحب الرؤيا الأيام القادمة. رؤية نقرة الديك في المنام علامة على وجود خلافات ستنشأ بين الرأي وأشخاص في حياته، والله أعلم. رؤية نقرة الديك في المنام علامة أن الراهي يواجه مشكلات ويحتاج إلى حل، والله أعلم. إذا رأى الرائي في منامه أن الديك نقره وجاب دم علامة على وفاته، والله أعلم. إذا رأى الشخص في منامه الديك الأحمر دليل على الفرحة والسعادة الذي يعيش فيها صاحب الرؤيا. إذا رأت الفتاة العزباء في منامها الديك الأحمر يشير على زواجها من رجل صالح تحب أن تتزوج منه، والله أعلم. رؤية المتزوجة للديك الأحمر في المنام علامة على السعادة الزوجية التي تعيش فيها في الواقع، والله أعلم. رؤية الحامل للديك الأحمر في المنام علامة على قرب الولادة وأنها ستلد طفلا ذكر، والله أعلم. إذا رأى الشخص هجوم الديك عليه في المنام دليل أن هناك أشخاص يريدون الأذية له في الحياة، والله أعلم. رؤية هجوم الديك بعنف، اللي يشوف يعني الديك بيهاجمه بعنف علامة اللي فيه مشاكل ومتاعب في الحياة عنده، والله أعلم. رؤية أيضا على وجود أشخاص يدبرون مكيدة للرأي ويحاولون الإيقاع بها، اللي يشوف كذلك إن الديك بينقره علامة اللي فيه أشخاص بيدبروا ليه مكيدة يعني وعاوزينه يسقط في هذه المكيدة، والله أعلم. إذا رأى الشخص بيض الديك في المنام فهذا يدل على فرصة كبيرة في حياة الرائي يجب أن يغتنمها، والله أعلم. رؤية بيض الديك في المنام علامة على المكاسب والرزق الوفير في حياة صاحب الرؤيا. رؤية بيض الديك علامة على السعادة والقوة التي يتمتع بها صاحب الرؤيا، والله أعلم. رؤية سماع صوت الديك في المنام علامة أن الرأي يتمتع بالنشاط والهمة العالية في حياته، والله أعلم. إذا سمع الرائي صياح الديك في المنام يدل على وجود أشخاص أخلاقهم سيئة في الحياة ويصاحبهم، والله أعلم. رؤية صياح الديك في المنام تبشر بتفريج بعض الهموم وشفاء المريض، والله أعلم. رؤية سماع صوت الديك في المنام علامة أن الرائي سيسمع أخبار سعيدة قريبا، والله أعلم. إذا رأى الشخص أنه يثلخ ديك في المنام تكون إشارة على شيء يقوم بالإنجاز به في الواقع، والله أعلم. رؤية ذبح الديك في المنام علامة على المروءة والشهامة التي يتمتع بها صاحب الرؤيا في الحياة، والله أعلم. رؤية ذبح الديك في المنام فيكون إنذار بموت قريب للرائي أو صديقه، والله أعلم. إذا رأى الشخص الديك الرومي في المنام تدل الرؤيا على البشرى السعيدة التي يبشر بها الرائي قريبا، والله أعلم. رؤية الديك الرومي دليل على المكاسب المادية التي يحصل عليها الرائي في واقعه، فرؤية الديك الرومي له انعكاسات إيجابية على حياة الرائي، والله أعلم. إذا رأى الشخص الديك في منامه يعني أن هناك رزقا وفير وأموال كثيرة سيحصل عليها الأيام القادمة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الديك في المنام حسب تفسير الإمام الصادق أو ابن كثير أن الشخص قوي الإيمان وصالح، والله أعلم. فرؤية الديك رؤية تنذر بالفرج والخير القريب عامة، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة في منامها الديك الرمادي
أو كان الديك شكله ملون وجميل علامة أن هذه المرأة جميلة في الواقع والله أعلم. رؤية الديك الملون في المنام في منام العزباء علامة على الثراء الذي تعيش فيه هذه الفتاة والله أعلم. إذا رأى الرجل الديك الملون علامة أن لديه قرارات حكيمة في الحياة هذا الرجل. إذا رأت المرأة المطلقة أن الديك ينقرها في المنام علامة على حزن وهم يصيب هذه المرأة والله أعلم. رؤية الديك في المنام، اللي يشوف ديك برضه بينقروا علامة اللي في ناس عاوزين يؤذوه في الواقع والله أعلم. نقرة الديك أيضا في المنام للمتزوجة علامة على مشاكل بينها وبين زوجها كثيرة والله أعلم. إذا رأى الشخص في منامه الديك الأحمر تدل الرؤية على الفرح والسعادة الذي يعيش فيه الرأي في واقعه والله أعلم. إذا رأت العزباء في منامها الديك الأحمر تشير على زواجها من رجل صالح تحبه والله أعلم. رؤية المتزوجة للديك الأحمر في المنام علامة على السعادة الزوجية التي يعيش فيها في الواقع والله أعلى وأعلم. كذلك إذا رأت المرأة الحامل الديك الأحمر علامة على الولادة القريبة في طفل ذكر والله أعلم. إذا رأى الرجل أن الديك يهجم عليه في المنام علامة أن هناك أحد يريد أن يؤذيه والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الديك يهجم عليها بعنف علامة على المشكلات الزوجية الكثيرة والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أن الديك يهجم عليها علامة أن هناك أحد ما يدبر مكيدة كبيرة لهذه الفتاة ليوقع بها في مشاكل والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص بيض الديك في المنام دليل أنها فرصة كبيرة في حياته يجب أن يغتنمها. الديك على فكرة بيبيض كل سنة مرة، بيضة واحدة بس بتكون صغيرة كده، أكبر من بيض الحمام واصغر من بيض الدجاج، فالديك بيبيض كل سنة مرة. رؤية بيض الديك في المنام علامة على المكاسب المادية والرزق الواسع للرأي والله أعلم. تدل رؤية بيض الديك على السعادة والقوة التي يتمتع بها صاحب الرؤيا في الحياة والله أعلم. رؤية سماع صوت الديك في المنام علامة أن الرأي يتمتع بالنشاط والحيوية في الحياة والله أعلم. سماع صوت صياح الديك في المنام علامة على وجود أشخاص، اللي يشوف كذلك إن سماع صوت الديك علامة اللي فيه أشخاص أخلاقهم سيئة للأسف والله أعلى وأعلم. يا مسلمين، احنا كنا فين؟ السلام عليكم. أني تزوجت بزوجة وأهزني أخي بمناسبة الزواج قنتين عطر فرش منها. يعني انت بعد ما تزوجت اخوك اديك زوجتين عطر، يعني زي نظام هدية، يعني معناه يعني في ود ومحبة بينك وبين اخوك بس، او هيزيد الايام القادمة اكتر يعني والله اعلم، بس يعني والله اعلم. رأيت مال تحت الأرض، لو أنت أخرجت المال ده بسهولة وكان كميته كبيرة علامة اللي في رزق واسع جاي لك في الحياة ساهل والله أعلم، يعني رزق جايب لك من عمل ساهل، من ميراث، من حاجات من دي يعني والله أعلم، بس والله أعلى وأعلم يعني. جزاكم الله خيرا.